غتولي هي الورقة اللي اختاريتي. جاوبك داكشي اللي هاز معاك، ديك الامانة اللي باغي نقصو، قلب واش باقا. لا حتى حاجة ما تمشي. قلب واش باقا. شوف هذيك. والله هي. السلام، كنتمنى تكونوا بخير. في هذا الفيديو هذا غادي نحمقوا بنادم، غادي نمشيو في الشارع ندير واحد الجولة وغادي نديروا la magie للناس ونشوفوا ال reactions ديالهم كيفاش غادي تكون. المهم قبل الفيديو بغيتكم تنزلوا لتحت وديروا اشتراك، فعلوا خاصية الجرس باش يوصلكم كل جديد. بلا ما كثروا هضره بزاف نبداو الجولة ديالنا. شتي les cartes عاديين ياك، غنوريهم الكاميرا كتبان ياك، الكارطه الكاميرا مزيان. انت خلطي الوراق مزيان دمصيهم ياك صافي. دابا غنشوف، بغيتك تختاري ورقة من وسط les cartes، اختاري ورقة واختاري ورقة تنتي وتنتي اختاري ورقة ياك، ثلاثة ديال الاوراق ياك، ورهم الكاميرا صافي كيبانوا مزيان، بانوا صافي. دابا عطيني الورقة الاولى نحطها هنا ياك، غنقسموا les cartes. الورقة الثانية عطيني يدك، نقسم فوق les cartes بهذا الشكل. الورقة الثالثة ياك، دابا كل وحده حطات الورقة اللي اختارت ياك، غادي ندمص اوراق بهذا الشكل وغنزيدهم واحد الدمصه بحال هكا. دابا كيف غادي ندير تنجبد؟ دابا ماشي هي ورقة ولا ثلاثة ديال الوراق ياك، انت شوفي معايا، بغيتك تقول لي stop. زاد ورقة، هي ديك الورقة اللي اختاريتي هي، شوف ورا الكاميرا شبال. دابا غادي نشدها بحال هكا ياك، نحركها بحال هكا غتولي هي الورقة اللي اختاريتي. نقسموا les cartes بحال هكا. دابا حدي معايا مزيان، نجبد واحد الورقة عشوائية مثلا نقولوا 10، ماشي هي صافي. سرحي يدك، تخيلي دابا الورقة اللي اختاريتي هنا، تخيليها صافي. دابا غنشد هاد 10 هادي بحال غادي نطبعها بحال هكا، غتولي هي الورقة اللي اختاريتي. اش بان لك؟ انت شتي les cartes عاديين ياك، نوريهم الكاميرا مختلفين. دابا بغيتك تفكر، دابا راك عارف حتى الرموز والارقام اللي في هاد الكارطه ياك، بغيتك تفكر شي رقم يعني من les cartes، يعني من 1 حتى 10 اللي بغيتي. الرمز ديالك سير فكر حتى بالرمز صافي، فكرتي فيه الرمز والرقم ياك. اذا دابا عطات ولات عندك ورقة صافي مزيان. دابا عرفتي اش غادي نديرو؟ بغيتك تقول لي stop وقت ما بغيتي صافي، ندوز الكارطه وقول لي stop. هز هاد الورقة بلا ما تشوفها، بلا ما تشوفها غير شدها صافي مزيان. دابا عندك ورقة ياك في يدك، انت اللي اختاريتيها دابا عشوائية باقي ما شفناهاش. اشنا هي الورقة اللي اختاريتي في دماغك في الاول؟ اشنا هي؟ ديك العلامة نجمه، نجمه بحال الكاروات ياك. شوف هذيك والله هي ورا الكاميرا كي درتي ليها؟ انت اختاريتيها في دماغك وعاودتي اختاريتيها. ها دابا غادي نخلط الاوراق ياك بهذا الشكل، غنزيدهم واحد الدمصه بحال هكا. وكيف ما كتشوف غادي نوريك باللي راه يعني ما فيه حتى شي ترتيب، عادي عادي صافي مزيان. دابا غادي ندوز les cartes بهذا الشكل وقول لي stop وقت ما بغيتي. انا ولا هو؟ لا هز هاد الورقة عطا عليها مزيان، وريها الكاميرا، وريتها الكاميرا ياك، وريتها الكاميرا صافي. انت حطها غير هنايا، غنحط عليها دابا الكارطه، خلي عندك كارطه. دابا عندي هنايا واحد البريكه، بريكه عادية شتيها ياك، ما فيها حتى شي حاجة من هنا وما فيها والو حتى من اللور شتي. دابا انت عاقل على الرمز والرقم ديال الورقة ياك، تخيلهم هنا صافي، تخيلهم، تخيلتيهم؟ تخيلتهم. غنحركها بحال هكا يبان لك بلي تكتبات واحد. تكتب واحد الرقم وجاب الورده. حجر اسود. وجاب الورده. وانا المشكل راه دابا الناس السبعة قلت والورده. ولا شوف دابا هادي راه غير وهم، كندير لها بحال هكا ما كتبقاش صافي كنرجعها لبلاصتها. شحال من غادي قلب. هاي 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 انت اي حاجة دير جاوبك داكشي اللي هاز معاك قلت الامانة اللي باغي نقص قلب واش باقا. لا حتى حاجة ما مشيت. قلب واش باقا. انت شوف معايا كندمس les cartes بحال هكا ياك عادي. دابا عندي هنايا واحد الجوكر غنجبدو جوكر، شتي واحد الجوكر. دابا الجوكر هذا عرفتي كيفاش بلانو كيجبد les cartes، كيعرف les cartes. يعني كيف ما كانت وحده ولا جوج كيجبدهم، فهمت؟ انت غنخليه هنايا حتى الاخر ديال الخدعه، صافي حتى الاخر ديال الخدعه. هاكا قول لي stop دابا. stop. هز هاد الورقة، عقل عليها مزيان، عقلتي عليها ياك؟ عقلتي عليها، خليها عندك خليها عندك. بغيتك انت تقول لي stop دابا، فهمت؟ ندوز الكارطه وقول لي stop. stop. هز هاد الورقة وريوها للكاميرا وعقلوا عليهم مزيان، عقلتوا عليهم صافي بجوجكم. دابا بغيتكم ديروهم بجوجكم في البلايص اللي بغيتو وسط les cartes. صافي شد les cartes، شد كارطه عندك وديرها وخذ راحتك، نص كارطه مزيان. دابا واش عندي شي طريقه باش نعرفهم؟ صعيب ولا صعيب؟ انتم اختاريتهم بجوج ودرتوهم وسط les cartes. ما عنديش شي فكرة عليك. صافي بغيتكم دابا تفكروا فيهم مزيان، يعني الا دوزت les cartes بهذا الشكل يعني كما قلت لك كاينه واحد الصعوبة ياك، ولكن عن طريق انك تفكر فيها راك بحال كتسهل عليا، بحال فهمت؟ دابا الجوكر اش قلت لك انا؟ الجوكر قبيلة قلت لك هو اللي غادي يجبد. شدو بحال هكا، خليه هنايا. بغيتك ديرو في شي بلاصة وسط الكارطه، ولكن دير غير النص تما، انت اللي حطيتي تما ياك. غنشوفوا هذا هو الجوكر، حيت كاين اللي كيقول لك راه تبدل، راه الجوكر شتي. انا غير قلبته دابا، انت اللي حطيتيه بين جوج وراق ياك. عرفتي شنو هما جوج وراق؟ راه هما الوراق اللي اختاريتهم. يا ربي نكون هكا نحلم. هاي هما هادو. اش بالك؟ الله يحفظك. المهم خوت وصلنا للاخر ديال الفيديو، كنتمنى تدعمونا ب like واشتراك باش يوصلكم كل جديد. وراه فابور يعني ما تخلصوا على حتى شي حاجة، راه نزل تحت دير اشتراك، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.